On va parler aujourd'hui de Tipico, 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 Tipico. ملي بدينا ما عملناش. Non. Voilà, donc ملي بدينا برشا تبلبيز أكثر من كل شيء. On joue n'importe quoi. خسرنا، معناها مش بالزهر خسرنا، y a de quoi خسرنا، خاطر ما عندناش plan. ما ينجحش bien sûr. Mais c'est pourquoi اليوم باش نعملو plan. OK, donc ال plan نحكي لك عليه الساعة قبل ما نطبقوه. نوريك عندنا فلوس، عندنا تو هنا 23 اورو. باهي. Donc ال but نتاع اللعبة نتاعنا هنا ما عادش on va plus viser des cotes عاليين style 4 5 2 كي هذوك الكل. باش ناخذ des cotes simples اللي هما ناخذ par exemple نعطيك calculator calculator fuck calculator. OK, donc هنا ال 20 اورو هذيك باش نقسمها على زوز، donc معناها باش نبداو case de départ نتاعنا 10. OK, donc هذيك 10 نتاعنا. OK, 10 توا باش نعملوها تشوفو cote فيها 1.5. واش معناها 1.5؟ Par exemple ندخل هنا، نجم حتى مش معناها ماتش برك، نجم deux matchs, maximum trois matchs, je dis bien maximum trois matchs. Par exemple في ال cas نتاعنا اليوم نعملو هكا تاك تاك تاك. Par exemple ارسنال، je dis ارسنال ما تخسرش، نعمل تاك هكا، هذايا نعمل هكا نحط 1 x. Donc هنا نقول نعرف اللي ارسنال نقول مش بتخسر، donc هنا ال cote نتاعي ديما نحط هنا 1 باش تعرف قداش ال cote. تو ال cote تاعي 1.22, d'accord. Donc نجي نلوج ماتش اخر كيف هكاكا، par exemple نعرف اللي مش باش يصير فيها، ونشوف par exemple هاي نقولو اللي par exemple bon ماتشوات ولا شنو. Bon, نيس, voilà نيس ولا ميلان ما تخسرش، ولا نقول اي نيس باش par exemple باش تماركي minimum بونتو، نيس تماركي minimum بونتو. OK, donc نطلع فوق زاد يعني عادة نشوف كان وصلت لي 1.5 ولا. OK, هنا وصلت لي 1.5، donc هنا هكاك تسمى معناها cote 1.5. باهي، تو شنو نعمل؟ معناها نوريك تو l'idée نتاعنا. وانا قلت لك عندنا مرتين 10 euros، donc هنا باش نضربوها في 1.5، نحط باش نقامر تو par exemple نحط عليها 10 اورو هذه. OK, donc 1.5. OK, شنو باش تولي كي تربح؟ Logiquement 1.5 fois 10, donc تولي 15، ومن بعد كيف كيف fois معناها 15 اورو هذيك تولي نضربوها في cote اخرى كيما 1.5 كيما طرح كيما تاع اليوم par exemple، يوليو لنا 22.5 euros. Donc كيف كيف هذيك نعملو هكاكا en tout نربح اربع مرات، donc هذه ثالث مرة وذي رابع مرة. كي نعملو رابع مرة يولي عندنا 50 euros. Donc في اربع مرات، اربع تقميرات خفاف نقولوا، خاطر خفاف معناها ساهلين presque، 1.5 cote مش قوية برشا، يبدا عندنا 50 euros. OK, donc بعد كي يبدا عندنا هذه 50 اورو، عندنا كرتوشه اخرى، معناها 10 اورو نسميها كرتوشه تو، d'accord. Donc هنا عندنا 20 euros، donc عندنا زوز كراتش، معناها كي نخسرو كرتوشه مانيش باش c'est pas la fin du monde. OK, donc عندنا كرتوشه اخرى. باهي، هذه حاجة. وكي نخسرو par exemple في المرة الثالثة، après tout خسرنا 10 اورو برك، d'accord. معناها مش نعملو واو واو واو، normal on va continuer، معناها sûrement راهي باش تخطف، فهمت؟ معناها مش تخطف المرة الأولى، المرة الثانية مش تخطف، OK، المرة الثالثة باش تخطف، d'accord. Donc كيما قلت لك هاكا أربع مرات 50 euros, et pour cela je peux même faire un Google Slides باش نعرفوا par exemple Google Slides, Google Slides. Google Slides, نحلو هنا نسميوه plan Tipico, d'accord. Donc هنا تاك واحدة اثنين ثلاثة أربعة. OK, المرة الأولى باش نحطو اللي. 10 € قلنا. OK، donc هنا المرة الأولى باش نحطو، نكبر في الكتيبة، 30، نحط أكثر، هنا تولينا 15 €، نخليوها بال gris هكاكا بالعاني. من بعد 15 € fois 1,5 كيف كيف باش تولينا، donc هنا قداش؟ 72. Donc هنا زادا الكتيبة تولي 72 فرد كبر. باهي، donc هنا تولي 2,5 €. 22,5 € fois 15 fois 1,5, pardon، كيف كيف. Donc النص، donc شنو؟ 22,5 plus النص نتاع هذي، donc 11,25، 33,75 تجيني. Donc هنا 33,75 ولا point، OK، point 75 €. وفي الاخر هنا كيف كيف 72، وهنا من غير الفاصل كل شيء نحطو 50 €. OK، donc ال but تاعنا الاولى، النهار الاول باش نعملو هكاكا. من بعد ما تطير هنا نجيو هذايا لونها بالاخضر، زعما soi-disant راهو الاخضر، لونها بالاخضر، Arial autre. تاك، معناها c'est bon، رانا عملنا الماتش الاول، d'accord. كيف كيف ماتش ثاني هكايا، ماتش ثالث هكاكا، ماتش الرابع مع التقميره الرابعه نقصد هكاكا، تولي 50 €، نوليو فرحانين بعضنا. وهنا et pour cela لازم نجيو نحكيو مع بعضنا هنا. Donc ما عادش كل واحد كي يجي يقمر كيما يحب هو، juste نجي نقولو اسمعني si ça te dit، هذايا نحس فيها هكايا مش خايبة كي الريال تلعب هذايا Liga Espagne، OK، ولا الريال تلعب توا هكا نجم نحط عليها هكا، فهمت؟ Donc voilà، c'est ça l'idée. Bon, je te montre un exemple توا vite fait. Alors par exemple هذوما الزوز هكا، je mets 10 €، تولي 15، 25، comment، on s'en fout، d'accord. OK، نحط هكا، راهو نستنى قاعد انا توا هكا، بعد je my bets لهنا نلقاوها لهنا، d'accord. معناها comme si ديك التخميرة الأولى. وكاين نمشيو صحاح، نجي في Google Slides هنا، لون هذايا بالاخضر pour le moment، bien sûr مازالت مرجعش، donc رجعها gris. ولا قول لي كان عجبتك ال plan هذايا نعملو كيكا نوليو.